رجلين عنتر بن فاتن بالرمل. اي ركبته ايضا فاتن بالرمل. زوم عالشباك، بزونه سودة. لا رعب هذا اكثر من اللازم. وفي البزونه سكينة. يبو حمة مالطة على كل كذاب. اسمع الامر الصادر من قصبه الى شعواط، تاخذ من عريس بنتك 250,000 دينار. عين على كيفك بدور عينك، بس بدور عينك خلي هاي الحكاية تصير بيناتنا، مو تفضحني بالمنطقة كلها، افتهمت لو لا؟ صار ببطن عيني بس روحي. نص من الرقية سويته بلن، والنص اللي شقيته بالنص سويته مجاذيف. وجيبه جيبه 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 جيبه، ونص دقيقة ما تشوف صلال الا بذاك الصوت. لا تلح، البسها ولا تجادل. زين خاله ولا والشاي والجقاره. سعد الربط بين ام صقبان والفلوس اثنيناتهم وسخ دنيا. نزل. وين صرتوا؟ يا هاي وين صاروا؟ اليوم راح نقرا على روحك الفاتحة. يبو حاسوده وبنص عقوب.